تحت بارفانك من امبارح، من عبطة امبارح معلقة على الملاية. يلا خود. اخ يا خاصرتي، اخ يا خاصرتي، اخ يا خاصرتي. الله يعطيك العافية يا مو. اسمح لي اقعد شوي. خالتي، نسيان الخلوة اللي بالبيت. فيني نسيان الخلوة اللي بالبيت. فيني بس دق مكالمة، الله يرضى عليك. الله يخليك، بس اعطيني دقيقة. ايه اعطيني هيك من هون. لا تطلع، لا تطلع، لا تطلع. ايه ايه يلا يا رب. يبلعك بالعمة، حاطط له رمز مسك. يي يلا يا مو يلا. اخ اخ يا تيتي نزرية، شو صار فيكي؟ يي لا تلمس ايدي، يبلاك بالحمى. 09. اخ اخ يا امي اخ. الو كيفك؟ شو الاخبار؟ انا نزرية اللي امبارح اعطيتك رقمي. ايه بجنينة الجاحظ. يبلك بالحمى، ما قدرت احكي له. ايه ما قدرت حاكيك امبارح، اولادي كلهم نايمين جنبي. اشتقت لك ولا؟ والله اشتقت لك، لك عكروت. ايه ما فيني، ما فيني، شو تعزمني عبوظة؟ يبلك بالحمى على الميتور بدك تاخذني؟ ليك قاعد تدق لي على رقمي كمش الموبايل جوزي. ايه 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 حاكيني، حاكيني على الواتساب. ايه وانا بحبك. يلا يلا يا مو، وعدتني، وعدتني تخطبني. ها ما بتخطبني ببطل اتصور وابعت لك. ايه ايه رح اتصور يا على عيونك. شلون يا مو؟ شلون حكيتني يا مو؟ انت دقيقة. ايه حبيبي، زدت لي بوسة. زدت لي بوسة. الله يسترك. لك يخلوا عظامك دقيقة. ايه تقبرني هالبوسة، ريحة بارفانك من امبارح، من عبطة امبارح معلقة على الملاية. بدك بوسة؟ يلا خود. بحبك يا أزعر، بحبك، اشتقت لك كتير. يلا عم حاكيك من رقم شب، لا تبعت لي ولا تدق لي على الواتساب بعد 12. ايه بحبك يا أزعر. يلا باي. تفضل. شو رأيك تعطيني رقمك؟ رقمي؟ ليش؟ حبيتك يا على عيونك. حبيت ربك. لا ما في رقم، ما معي رقم. هلا دقيت من عندك يبلاك بالحمى. رقم لرفيقي، هذا موبايل رفيقي. وليه مين هدنك اولادي؟ شلونك؟ ولي ولي مشان الشمسة يبلاك بالحمى الهي. شو عامل في حالك؟ يعني ما بدك تعطيني رقمها؟ لا هلا. شقات تاخذنا نحن من نص ساعتين فوكس، حبينا نعمل معك مقلب صغير. لا اخي ولا طلع لي لهنيك قفل عمود ولا المرجوحة. عملنا باي على الكاميرا. ان شاء الله لا تواخذنا. عندك مشكلة على رضا؟ احلى شب. يلا يا رب.